اليوم نفتح لغز حرة الشاقة في السعودية. ما الذي يسبب آلاف الهزات الأرضية الصامتة تحت حقل بركاني خامد؟ الحقيقة العلمية الصادمة والشفرة المخفية هي صعود الصهارة الماجمية والحمم في باطن الأرض تبحث عن شقوق، مما يخلق نشاطا زلزاليا صامتا دون ثوران علني. اشتركوا الآن في قناة إبعاد لمتابعة كشف المستحيل.